مصر بتتغير. مصر بتتولد من جديد. مصر النهاردة غير مصر امبارح. كل يوم وكل ساعة حاجة بتتغير. عيش في قلب مصر مع برنامج مصر بعد 25 يناير مع رحمة وريم كل يوم خميس الساعة 7 على راديو ماعد. دايما يا رب احميها والفوق كمان علي. راديو ماعد اسمعنا وقتك هيكون له معنى. حبيبتي يا مصر. اوكي، ودلوقتي معانا الاستاذ ناصر اللي كتب هي فوضى. استاذ ناصر، حضرتك سامعني؟ الو. ايوه اهلا وسهلا. اهلا، ازاي حضرتك؟ دلوقتي كل الناس بتتكلم على هي فوضى دلوقتي، بالذات ان الناس بتشوف دلوقتي ان اللي حصل وقت الثوره كان بسبب النوع الفوضى اللي كان موجود. ممكن حضرتك تكلمنا عن ده؟ بكلمك عن الفيلم يعني؟ عن الفيلم وعن ايه يعني كان ايه الجرأة اللي جات لك ان انت تعمل فيلم زي ده قبل يعني الوقت اللي كان فيه عقوبات كتيرة قوي على السينما؟ هو الحقيقة الفيلم ده يعني فيه توفيق كبير جدا. من اول الفكرة هي جات لي 2003 وحتى عملتها معالجة وقبل ما اقابل الاستاذ يوسف شاهين قدمتها لخالد صالح كممثل، وخالد صالح اختفى يعني خاف منها. وبعدين السنة اللي بعديها بالصدفة جابر خولي كلمني عشان اقابل شاهين، بس تحسها فرصة بصراحة يعني. قلت يعني هو مين اكبر من يوسف شاهين عشان خاطر يعمل فيلم زي ده، يعني يعدي فيلم زي ده. فالحمد لله قابلت يوسف شاهين وقلت له على طول، قال لي عاوز تعمل ايه؟ قلت له عاوز اعمل فيلم اسمه هي فوضى، وحكيت له القصه باختصار شديد. واتفاجئت ان كان قراره سريع ان ده فيلم جديد. ما بس الكلام ده في منتصف 2004. طلع من الرقابه اول 2005. ازاي بقى طلع من الرقابه؟ طلع ب 7000 ملحوظه عادي يعني. يعني كان في مشاهد اضطرتوا تشيلوها؟ في ملحوظات كتيره طبعا. اضطريتوا تشيلوا من مشاهد كتيره؟ لان شاهين كان جريء برضه. هو قال انا يعني ماشي طالما احنا الملحوظات دي فهمناها انا اخش اصور. وصور الفيلم. وبعدين اتخانقوا على النسخه بعد ما اتعملت. والنسخه خلصت 2006. اتخانق مع الرقابه وكان معاه خالد يوسف اللي هو اشترك معاه في الاخراج. ايوه. خالد عمل مجهود خرافي عشان النسخه دي تطلع. بس اقول لك حاجه يعني كانت تعبانه. احنا لحد يوم العرض الخاص الساعه 4 العصر، يعني العرض كان الساعه 6 وما كناش عارفين النسخه دي هتطلع ولا لا. يا ما كناش عارفين. طب هما يعني انا سالتك السؤال ده قبل كده، ما عدتش على السجن بعد ما الفيلم ده طلع؟ يعني ما خدوكش يعني في ميكروباص كده يسالوك انت ازاي عملت انا بقول لك التوفيق في ايه؟ التوفيق انه كان يعني ربنا. اولا انا ما حسبتش كل اللي انت بتقوليه ده، انا حسبت ان انا عاوز اعمل فيلم وخلاص. الاحتقان اللي موجود في الشارع بس. وعن الضغط، وان الضغط رد فعل الطبيعي بتاعه انفجار بس. صح. لاني ما عملتهاش بحسابات فطلع الفيلم عفوي طبيعي. بالظبط. ده شيء كويس. لكن الحاجه الثانيه ان يوسف شاهين ده مخرج عالمي يعني معروف بره وفي اوروبا وكذا وكذا وكذا. ايوه. هتبقى فضيحه يعني. والحاجه الثالثه ان خالد يوسف حارب حرب شنيعه لدرجه ان انا هجيب يوسف شاهين في ميدان التحرير واجيب القنوات ونقول ان هم منعوا الفيلم. فكانت خناقه اوريدي كبيره ما كانش حد قدها. فانتوا لعبتوا ضغط يعني عملتوا بالظبط. بقى مش انا كده. انا ماليش دعوه. طب حضرتك دلوقتي يعني انت حاسس دلوقتي البلد كفكرك، انت دلوقتي ابدعت في الفيلم ده، انت حاسس دلوقتي مصر فوضى؟ بصي، هو يعني اولا الحمد لله ان حصلت الثوره. الحمد لله. سلميه وهي يعني عاوز اطمنك ان لو كانت باظت
سنة قهر. انت بتطلع وتنزل، امم يوم في السماء ويوم في الارض عادي، انا شايفه ده طبيعي. بيحصل. يعني انت متفائل. متفائل طبعا. طب هل هتعمل فيلم عن الثورة؟ يعني مثلا يكون مثلا هي فوضى 2 او مثلا ما اعرفش. هل اكيد اصل يعني مش ما ينفعش تكون عملت فيلم قبل الثورة بالإثارة دي وما تجيش تعمل حاجة عن الثورة مثلا. لا هو انا مكمل في نفس الخط بتاعي، يعني بعد يقول عملت هنا ميسره. امم هنا العشوائيات ميسرة ده كان هايل. ظهرت وطلعت، وبعدين دكان شحاته وكلمت عن البلطجه وظهرت ان الناس كانت بتتفرج في الشارع فعلا. ما انا قلت لحضرتك ان حضرتك في نوع من التنبؤ كده غريب. فانا بسألك عن السكريبت عشان بس نبقى عارفين اللي هيحصل في مصر، فتقول لنا عشان نعرف. عملت فيلم كمان اسمه جنينة الأسفل، بيتكلم عن الخوف. امم وحصل ان الناس كانت حاسه بخوف رهيب في الايام اللي فاتت. لا، وفي حاجة تانية كمان. انت قلت لي ان في هي فوضى كان في فترة مش حد من الممثلين شاف خريطة وبيقول الخريطة هتتغير. ده حصل. الفيلم اللي جاي اللي هو كاس القمر، المفروض ينزل في الصيف الشهر اللي جاي. بيتكلم عن يعني علاقه مصر كبلد كبيره بالدول اللي حواليها، من خلال خالد صالح وهيثم احمد زكي والمصري وصبري فواز ومجموعه ممثلين يعني كل فيلم بقى حقيقة. طب ما حضرتك تقول لنا ايه اللي هيحصل عشان بس ايه يبقى فيه زي نوع من التنظيم عشان نبقى prepared للي هيحصل، مادام حضرتك بتعرف كده يعني. انا مش بعرف. هو اللي انا بحسه في الشارع دلوقتي ان الناس هتحارب علشان خاطر مصالحها. مصلحه الوطن ده السلام، مصلحه الوطن ده ان هم يعيشوا بامان. يعني المعركه الكبيره اللي جايه معركه مع الامن. ايوه. طب انت حضرتك ايه رأيك في الفتنة الطائفية اللي بتحصل دلوقتي؟ طبيعي، وانا بقول لك طبيعي. ده طبيعي، انت حاسه طبيعي. طب ولما بيقولوا لك ان هما مثلا ناس من الحزب او ناس من الرجيم السابق، ايه رد فعلك لده؟ مش مهم. مش مهم. مش مهم مين. لانه كده المجموع طالما الشارع على يعني بص، طالما المجموع بتاع الناس ماشي في طريق مظبوط ما تخافش. والمؤشر كله بيقول كده، المؤشر ان الناس هتدافع عن مصالحها وعن امنها. ايوه. مسلم ومسيحي اي حد يهمه انه كمل وهتكمل ان شاء الله. ان شاء الله. بجد اشكرك يا استاذ ناصر، وتبقى دايما ايه تقول لنا اللي هيحصل الاسبوع الجاي كده، فاحنا نكلمك دايما عشان نبقى مستعدين للي هيحصل. صح. شكرا يا استاذ ناصر، شكرا. And we're just talking to Ustaz Nasir, and he wrote هي فوضى. He also wrote حين ميسرة, which is حين ميسرة until it happens, I think. And he also wrote دكان شحاتة, where he talks about thugs. So this man, like I believe he keeps on prophesizing what's going on, because هي فوضى specifically chaos talked about police brutality, suppression, and the boiling point that Egypt was reaching. That, for example, despite, like, you're unemployed, say you're unemployed, but you're also living in such harsh conditions. And okay, forget that as well. Forget that say you're unemployed, you live in harsh conditions, and you're treated like you are not part of this country. You are treated like you do not belong. You are treated like you are the worst, and people expect the worst off of you. What do you expect? Like, I remember when I was downstairs, down in the streets, شارع رمسيس, this man looked at me and he's like, am I that dirty? Am I that dirty that somebody just hits me, and without my knowledge, without any sort of speech? Am I that bad? And he was seriously asking me a question. I said no, by the way. But that's not the point. Basically what Ustaz Nasser was saying is that no, he didn't prophesize what's going to happen, but because this was bound to happen. You're seeing a boiling water. You're watching people
in a state that is slowly deteriorating and not having any chance. Now everyone, he's saying that everyone feels that they belong. Like, for example, I asked him whether he cared that, or whether he what are his thoughts about the fact that people say that it's the previous NDP party that is in charge of all the sectarian tension and so on. He said it doesn't matter, you know, that nothing should put the revolution's name in jeopardy, so to speak. That it doesn't matter who it is, as long as we put in mind the true goal. What is the true goal? That we need to rehabilitate Egypt and see it on its path of stability. Me being the pessimist I am, I'm actually quite distraught. I don't know about you guys. Like, a lot of people are as optimistic as Hinewi and Ustaz Nasser, who, by the way, both spoke after a long speech of negatives. But I'm not sure, because I saw Egypt going towards such a pretty path. And then suddenly all this sectarian tension, and I don't know whether to blame people from the past regime. It's weird, because just last week I was using the theme conspiracy theory of the week's theme is conspiracy theory. This week is confusion for me, because I don't understand, is it really people from the past regime, and what did they gain from seeing Egypt go in such a wayward path? Is it Salafis who are extreme, who are not actually from the Salafist ideology, who claim to be Salafists, and they're just generally extremists, and they're not really good people, or is it a coincidence that the sudden clash Seoul, and then the Catedra'iyya at Abbasiyya, and then suddenly, and the protests continuing in front of state television, and they were, by the way, they were quite violent when the Christians first started their march. There were deep clashes between, not deep, clashes between the army and the people, until the army, because the army hadn't allowed them to protest in front of the state television building, but through force they managed to. And I don't understand if the army is just confused as to how to act, or are they waiting for something, or are they a part of something, or do they generally want out? They don't know how to deal with the people, and the police are still such wimps, you know. But again, I'm not in their shoes. I can't speak on their behalfs, but it's strange. So we just hope for the best, and I'll try and get in line with Amr Wakid again. I know I keep saying that every week, but hopefully this time. I apologize for the songs.